شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا يكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبقيا ولا حول ولا قوة سبحان ربي الأعلى سبحان الله أكبر صدق أنت what's your name؟ اسمك؟ شعراوي ها؟ شعراوي أيوة حافظ قرآن؟ أيوة ما شاء الله ما شاء الله very nice Uganda مدرسة Uganda مدرسة أيوة أوكي أنا داخل حمام okay I said listen who's reading Quran like this I thought maybe imam inside and I come here it's you ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله very good ما شاء الله أنت صائم؟ ها؟ صائم؟ تذكرت هذه الأيام يوم البيض القرآن صائم. what's he saying you know English no You understand English? yeah You understand? yeah I understand You fasted today? yeah I know I come here sometimes I come here for Maghrib Salah No, I'm asking that today, are you fasting today? Fasting? no I'm not It's better to fast these 3 days. Yesterday, today, and tomorrow. أيام البيض. Alhamdulillah. Sunnah. Alhamdulillah. علموا الناس to fast them. ربيع الأول. Yeah. Inshallah. Very nice, brother. Very nice. Inshallah. Very nice. Inshallah. Okay. Keep it up. Inshallah. Assalamu alaikum. وهذا يحفظ القرآن.